الطوري ديال اليوم ديال واحد العشيري سميتو امين تيبغي بنت من الثانوي، والمشكله ان هاد البنت من النوع المربي وما عطاتوش فرصه لا هو لا غيره انه يهضر معاها. في ذاك الوقت حاول بجميع الوسائل، ولكن هاد البنت بشهاده الناس وكي كنشوفوها في الليسي بنت نقيه ومصوابه بزاف. وهاد صاحبي من نهار شافها هو كيبغيها من سنه 2014، ومن ورا ما خدا الباك كان مره تيجبدها ليا وتيقول لي باللي داش علاقات بزاف، ولكن ديك البنت ما عرفتش علاش ما تنساتش ليا. تخيلوا راه 7 سنين خدم صاحبي وفتح محل كبير وتيسرات اموره الماديه، وكنا درنا قهوه انا وياه ودري اخر قرا معانا. جبدها ليا وقال لي باقي تنبغي نفس البنت. جاتني غريبه هاد القضيه وسولته واش كتهضر معاها، قال لي لا. قلت ليه واش فايت شفتيها ورا الثانوي؟ قال لي شفتها دايزه في 2018 غتركب في طاكسي ومن تما ما شفتهاش عاوتاني. تخيلوا في ذاك النهار نيت واحد الولد كان قرا معانا نقص قال لينا باللي صاحبتها اللي ما كانش كتفارق معاها عندي انستغرام ديالها. قلت ليه يمكن تكون دايره لها جادور لشي تصويره. دخل صاحبنا الاقدم تصويره عند اللي راجع 2018 وداك الشيء نيت دخل بقى يقلب ولقى السميه ديال البنت ودايره تصويره وحده هي ديال البروفيل. غير شافها صاحبنا الدري تبدل بحال ما شنو شاف وفرح بزاف. صيفط لها ميساج قصير فيه السلام، يمكن عندك ميساجات بزاف ولكن بغيت نهضر معاك ضروري. كتسنى تجاوب الساعه ما جاوباتش. السيد ولا عقلو غير مع التليفون حنا كنشدو فيه وصراحته قلت ليه راه عمرني ما شفتش بحال هذا البلان. بنت كتعجبك لمده ديال 7 سنين ولا 8 سنين واخا ما كتهضرش معاها وما دوزتي معها لا ذكريات، كيفاش هذا البلان؟ قال لي هذا السؤال نيت اللي كنسولو لراسي وما كنلقاش ليه جواب. المهم داك البنت خصني نلقاها ونخطبها ونكمل معاها في الحلال. تفرقنا داك النهار على هذا الحال وهو بقى تيصيفط لها في الميساجات لذاك الكونت الساعه والو. تصونا الدري الثالث اللي معانا جبد الانستغرام ديال صاحبتها وطلبوا يهضر مع ديك البنت يسول عليها. داك الدري قال ليه وبريكول هذا عطيتيني ولكن نتعامل معاك ماشي مشكل. مشى هضر مع ديك البنت اللي سميتها صابرين وقالت ليه باللي مده ما شفتها من 2016 وما بقاتش بيناتنا شي علاقه نيت ورا الليسي. كنا غير مره كنسولوا بعضياتنا في ميساجات واخر ميساج في 2018 ومن تما غبرات وحتى داك الكونت ما بقاتش كتحلو. ومشكل هادي الدري صاحبنا جا صونا الامين وقال لي شنو كاين، ولكن امين والو واش منفعك؟ قال لي عاود هضر معاها وقول لها بلي تورينا غير الدار ديالهم. الدري صاحبنا قبل على هاد الهبال ديال امين واخا حكر عليه وعاود هضر مع البنت وسول على الدار. نعتات ليه الحي فين ساكنه والدار بالضبط اللي كانت حدا واحد الجرده معروفه. وصل هاد النعت الامين وصونا ليا قال لي تقضي معايا واحد البلان وداز عندي في الطوموبيل. مشيت معاه عاود لي لافير كامله وسولته قلت ليه واش انت ناوي الحلال بصح ولا غير غادي تجرجرنا معاه؟ قال لي واه صاحبي راه غا حشمت نجيب الوالده تقلب معايا ونصدق ما لاقيهاش وتولي الوالده تقول لي ولدي مسحور 8 سنين ما شاف دريه وباقي باقيه. انت راك عارف العيالات الكبار. قلت له يلا روميو يلا حبك طايح على حجره ثقيله. مشينا لديك البلاصه وقفنا بالطوموبيل ولكن كي غدير تسول على بنت في حومتها باش من وجه وباش من سبه غتسول. قال لي انا نمشيو ندقوا في الدار. قلت له لا انت تحمس ولا خرج لامك شي خويا يلا خرج مشي عامين ديال الحبس وضرب شي 9 ديال الشداد وتقول لي كلم اختك بغيتي يكمل بك الشده العاشره ولا شنو؟ راكم عارفين فاش كتكون كتحب عينيك كتشعمر وكتولي بحال الحمار وكدير بلوك للعقل وكتبقى غا حال فمك. قلت ليه شوف غنهبطوا لهاد الحانوت ناخذوا شي حاجه ونسولوا على مول الحانوت. قال لي صافي. قلت ليه شوف بشرط انت غتسد فمك. قال لي يكون هاني. هبطنا ومشينا عند مول الحانوت خدينا الشيبس والموناضه وانا نقول لي عافاك نسولك. قال لي مرحبا. وانا نقول ليه حنا واحد الشركه اكس بغينا ندخلوا الويفي لواحد الناس واللي اتصلت بينا بنت سميتها امنيه ودابا كنتصلوا بها في التليفون طافي وما فينا ما نرجعوا نبداو نقلبوا. قال لنا ما كاينه حتى بنت سميتها امنيه في هذه الحياه. قلت لي ما يمكنش حيت نعتوا لينا هذه البلاصه. قال لنا لا والو بنت وحده الصراحه كانت سميتها امنيه هي بنت عبد الله الصباغ ولكن راه مده باش سافروا حيدوا من هنا. شاف فيا امين واحد الشوفه وحسيت بيه حاس داك الاحساس فاش كنتي صغير كيقول لك باك الا نجحتي نشريك في بيكالا وفاش كتجاهد وتبقى تقاتل وتنجح وكتقول ضمنت البيكالا كتسولوا علاش يقول لك تصدق طايح بها انت بغيتي شي بيكالا وما كيشريهاش وكتحس بديك الشمس العاشيه. رجعنا وامين ساكت وما تيهضرش وملي تفارقنا ومن بعد مده ما شفتو درنا واحد النهار واحد القهوه وقال لي ها انت كتشوف شحال وحنا كنتقاتلوا على المستقبل توفرت كلشي الدار الطوموبيل كلشي خدمه مزيانه المحل غادي مزيان وبغيت نتزوج تعكست لي الامور. وانا نقول لي شوف سير توكل على الله من الحماق ديال والو وصل لشي جوج ركيعات وطلب الله اللي فيها الخير يدير الله وتوكل على الله وخطب جيب بنت. مالك كتبقى مصدع راسك مع هاد البنت هذه؟ قال لي لا خويا ما نختارش انا كاع اللي اختاريتهم في الاخر كيطلعوا بنات الناس. انا نهضر مع الوالد والوالده هما يختاروا ليا ولكن نتمنى البنات اللي يختاروا وكانت في شكل نتوكلوا على الله. تفارقت معاهم مشى هذيك الساعه صلى واحد جوج ركيعات ومشى قال لوالديه ومشات مو كتقلب وتسول ليه وهي تجيب ليه النمره ديال واحد البنت وكانت عائلتها الله يعمرها دار. ولكن
فاش هضر مع السيده وخدا انستغرام ديالها لقى عندها 50,000 ابوني، وبقات كتحلم عليه الحياه اللي بغات السيده. باغا شي عرس بحال داك اللي كيدوز فيه على العروسه، وكتصور ليه الحوايج ديال لي مارك الغاليين والستيل دوفي اللي باغا تعيش فيه. امين قادر يوفر لها داك الشيء، ولكن ما كيحملش هاد النوع ديال البنات العياقه وتبعصيص بزاف. وبقى تيقول مع راسو هادي ما صالحاش ليا وما مرتاحش ليها. بشويه بشويه تقطع علاقته معاها ومابقاش يهضر معاها. فاش سولاتو الوالده ديالو شنو مازال درتي، قال لهم باللي ما ارتاحيتش لديك البنت. هو يقول ليه بواه بلاتي انا نتكلف لي. امين عارف بواه من داك النوع اللي عزيز عليه السواق والشوا وداك الشيء بلدي، ما تيحملش طاكوس، ما تيحملش الحلويات، شي حاجه ديال العروبيه. وبقى تيقول راه بالله غيجيب لي شي بنت من العروبيه، ولكن بغاش يحرجو ويقول لي سير الوالد نشوفوا الراي ديالك انت كي داير. هو يقول ليه صبر عليا واحد السيمانه. داز السيمانه في واحد الليله تفارق معنا امين ومشى للدار معطل. هو يعطيه بواه ورقه فيها نمره وقال ليه هاك هضر مع هاد البنت. امين شد ديك الورقه وطلع لبيتو، شد واحد الفيلم يتفرج فيه وقال راه ندير للوالد خاطرو نهضر مع هاد البنت. صيفط لها ميساج ما دز بزاف جاوباتو، قال لها بلي الوالد خدا من عند باباك النمره الا بغيتي نتعارفوا. طلعت ليها التصويره ديال امين اللي داير في البروفيل الواتساب، وهي تعاود تجاوبو بايموجي كيضحك. وقالت ليه واش قريتي في الثانويات كذا كذا؟ قال لها قالت ليه فايت شايفك. قال لها واش تقدري تصيفط لي شي تصويره؟ صيفطات ليه التصويره، وكان داكشي اللي على بالي ويقدر يكون جا في بالكم هي هذيك نيت امنيه البنت اللي كنقلب عليها اعوام وما نساهاش. امين تصدم وقلبو كيضرب وبقى تيقرص في راسو ولا يكون كيحلم ولا شي حاجه. حط التليفون بدون شعور بلا ما يجاوبها وهبط عند بواه فيقو من النعاس. قال ليه فيق راه بغيتك توريني منين جبتي هاد البنت هادي. وهنا غنرجعوا بالقصه. الله في المول بلان كامل. الوالد عنده شركه صغيره ديال الصباغه، كيشد المارشيات كيصبغ الاقامات اللي كيتبناو. كان كيشد المارشيات في مدينه اكادير واخا هو ساكن في الرباط. وكان عبد الله باش امنيه واحد من الخدامه اللي عزازين عليه ومعقولين في خدمتهم. داكشي علاش ملي رجع كيخدم وكيشد مارشيات في مدينه الرباط قنع باش امنيه يجي يكري في مدينه الرباط ويبقى خدام معاه. داكشي اللي وقع. جاب عائلته وبقى خدام توصل لسن التقاعد في 2018 ورجع مع عائلته مدينه اكادير. التفاصيل امين ما كان عارف عليها والو، ولكن شوفوا القدر ديال الله. من بعد ما عرف امين هاد البلانات طلع لبيتو لقى امنيه مسحات ديك التصويره اللي كان صيفطات ليه. هو يقول لها سمحي لي تعطلت وكذا. قالت ليه ماشي مشكل. قال لها راه عرفتك وصونا ليها وبقاو تيهضروا وعاود ليها كاع داكشي اللي وقع. وصراحته حتى هي قالت لي باللي فاش كنتي كتشوفيه في الليسيت انت كنتي كتبان ظريف ومهلي في راسك وتمنك اي بنت، ولكن انا كان من المستحيل نعرف تكون عندي علاقه معاه حيت التربيه ديال عائلتي عندها هذا الشيء خط احمر. المهم كملوا الهضره وصونا ليا الغد ليه عاود ليا هذا الشيء اللي عاودت لكم دابا. ومشاو لمدينه اكادير خطبوا امنيه وما تعطلوش بزاف باش تزوجوا وعايشين بجوج هادي عام باش تزوجوا وما كاملاش الشهر باش ولدات ليه امنيه الله يخليها ليه. وهكا سالت القصه ديال صاحبنا امين. والخلاصه من هذه القصه هي الشيء الا كنتي باغي شي حاجه في اطار الشرع ديال الله والله ما يحيدها ليك شي واحد وما حدا فيها خير ليك عمرك تخاف انك تفقدها. والشي الا مكتب عليك ولا عليك شي حاجه والله واخا تجمعوا كاع الظروف ضدك حتى غيجي النهار اللي غتحقق فيه ديك الحاجه. وهنا سالات هاد الستوري ديال اليوم وكان معكم بيكاسو من دوبامين بالدارجه، وباش نتلاقاو في شي ستوري اخرى بحال هادي.